المعلومات هي العملة بتاعت اليومين دول، وزمان كانوا بيقولوا اللي معاه قرش يسوى قرش، لكن دلوقتي بقى اللي معاه معلومات يسوى قرشينات. لأن الحصول على المعلومات هو التحدي الحقيقي والشيء المكلف في عصرنا ده. يعني مثلا لو رحت تدور في مكتبة عامة عن معلومات عن الدول الأفريقية النامية، وبعد 6 أو 7 ساعات من القراءة المتواصلة في الكتب الضخمة المطربة طلعت بمعلومة إن نيجيريا عندهم جامعة اسمها إيبيدان، اتأسست عام 1948 وبيدرس فيها حوالي 12,000 طالب. واحد مصري هيشجع ايه؟ نيجيريا. هتقول لي ايه اهميه معلومه زي دي؟ وايه اللي انا استفدته بعد كل الوقت والمجهود ده من معلومه مش مفيده قوي؟ طب ما هو لو في كتالوج يساعدك تحصل على الفايده القصوى من المعلومات في مقابل الوقت والمجهود اللي بتبذله عشان توصل لها، هيبقى فل قوي. خصوصا ان الحصول على المعلومات شيء مكلف، سواء وقت او مجهود، رحله مكوكيه للمكتبات العامه او سور ازبكيه، كروت شحن لو اتصلت بفلان عشان يجيب لك المعلومه دي، او حتى سعر مصدر المعلومه نفسه سواء مجله او كتاب او اشتراك في قناه تلفزيون. يعني مثلا لو انت عايز تشتري برايه اقلام بالكهرباء، هتفكر يا ترى تستاهل ثمنها فعلا؟ هل هتبري بيها اقلام كتير ولا يا دوب هتطلعها مره في الاسبوع في حصه الرسم؟ الحصول على المعلومات زيه زي عمليه انتاج اي سلعه، بتستخدم مواردك المحدوده في الحصول على المعلومات زي ما بتستخدم اخر بيضتين في الثلاجه عشان تعمل كيك للضيوف، في حين انك ممكن تعمل بيهم اومليت في فطار بكره. لان الموارد ليها كذا استخدام، فلازم تضحي بواحد في سبيل واحد افيد. كامل بالجبنه بالمكسرات. صحيح المعلومات مكلفة، لكنها في نفس الوقت مفيدة، وإلا ما كانش حد تعب نفسه عشان يعرف حاجة. ممكن نقعد نتفلسف في فايدة المعلومات وإنها غذاء الروح وإلى آخره وإلى آخره، لكن الخلاصة إن وجود المعلومات مفيد في إنها ممكن توفر عليك كتير فعلا. زي إيه الفوائد دي؟ اختلاف السعر من وقت لوقت أو من مكان لمكان. لو عجبك تيشيرت في محل في سيتي ستارز ب 400 جنيه، وجيت قلت لك ده انت ممكن تلاقي نفس التيشيرت دوت ب 100 جنيه في محل تاني في وسط البلد، او لو عرفت ان سعره هينزل 70% في المحل بتاع سيتي ستارز بس كمان اسبوع في الاوكازيون، يبقى انت بالمعلومتين دول وفرت كتير، وبال 400 جنيه دول ممكن تجيب بدل التيشيرت 2 و3 و4. النفقات الاجماليه، ممكن تتعب نفسك وتقعد تدور بالاسابيع على اللابتوب باحسن المواصفات وسعر مناسب، لكن هتستخسر تسافر اسوان علشان تجيب فول سوداني مثلا لانه هناك ارخص من القاهره. هتقول لنفسك مش مستاهله. ليه؟ لأن اللي هتوفره في تمن اللابتوب حاجة كبيرة هتفرق في ميزانيتك، لكن الجنيهات اللي هتوفرها في الفول السوداني مش قد المجهود وتمن تذكرة القطر. تتابع الشراء، لو انت واخوك عاملين زي القرود بتحبوا الفول السوداني وبتاكلوه باستمرار عايشين عليه، ممكن يبقى منطقي من الناحية الاقتصادية انك تتعب نفسك وتدور شوية عشان تلاقي محل في القاهرة بيبيع الفول السوداني ارخص. التحدي، تقدر تفكر في امثلة لحاجات تانية تستفيد منها صح لو دورت عنها صح، وقول لنا في التعليقات. وبالفكرة دي تعالوا نروح للفيديو اللي جاي عشان نعرف شوية نصايح تفيدنا في جمع المعلومات.